السلام شباب، في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لي زانتيغرال دوبل. غادي نديروا واحد السيري دو فيديو غادي نحاولوا نفهموا الكالكول ديال لي زانتيغرال دوبل اترافير دي زيكزامبل. هنايا عندي ليكزامبل الاول، كالكولي لانتيغرال دوبل ديال لا فونكسيون x كاري بلس y كاري على الدومين دي. لو دومين دي est défini par x y appartient à R2، هو واحد البارتي من R2. Les conditions عندنا x positif, y positif و x plus y inférieur à 1. ديما قبل ما نحسب الانتيغرال دوبل خاصني نرسم الدومين باش نعرف علاش كان انتيغري وباش يبانوا ليا الفارياسيون ديال x و ديال y. دونك غادي نرسم بعدا هذا الدومين هذا دي. عندنا x بوزيتيف و y بوزيتيف. هنايا اكس بوزيتيف و ايكغيك بوزيتيف، يعني نشوف غير هاد البارتي هادي هي هنايا، و عندي اكس بلس ايكغيك انفيريور ا 1. دونك غادي نرسم ليكواسيون اكس بلس ايكغيك ايكال ا 1. غادي نكبر شويه لونيتي هنايا، هادي 0 1. اكس بلس ايكغيك ايكال ا 1، دونك هاد لا دروات هادي كدوز من 1 0 و 0 1. قال لك x plus y inférieur à 1. غنشوفوا فين هي البارتي ديال x plus y inférieur à 1. غادي نعوض بالزيرو هنايا. من تنعوض بزيرو كنلقى 0 0 inférieur à 1. دونك البارتي هي هادي. عندي هنايا 3 كونديسيون، هانتوما x بوزيتيف y بوزيتيف، يعني هنا في هاد البارتي هادي وهاد البارتي التحتانيه. انا هاد الكونديسيون هادي نردها x بلس y موان 1 انفيريور ا 0. نرسم لا دروات x بلس y موان 1 ايكال 0، وغادي نشوف فين هي x بلس y موان 1 انفيريور ا 0. من تنعوض هنايا بالزيرو، البارتي اللي فيها الزيرو راه كتكون نيجاتيف، دونك هي هادي، والبارتي الاخرى بلس. اذا الدومين ديالنا هو هذا. كما كتلاحظوا من x كيفاري بين 0 و 1، ال y كيفاري هنايا. هنايا مثلا x الى من تيفاري هنايا، الى شدينا x هنايا y كيفاري من هنا لهنا، ولا شدينا x عاوتاني هنايا y كيفاري من هنا لهنا، ولا خدينا x هنا y كيفاري حتى لهنا. دونك لورسكو x varie entre 0 et 1, y varie entre 0 و هاد البوان هذا راه ليكواسيون ديالهم هي y égale à 1 moins x. Donc lorsque x varie entre 0 et 1, y varie entre 0 et 1 moins x. Attention, راه y ما تيفاريش بين 0 و 1. y ما تيفاريش بين 0 و 1. La variation ديال y dépend de la variation ديال x. إلا شديت x هنايا راه y يفاري حتى لهنا، ولا شديت x هنايا y غادي يوصل حتى لهنا، وإلا خديت x هنايا راه y يفاري هنايا. دابا هنا بانوا لينا لي بورم ديال x كيفاري بين 0 و 1 و y كيفاري بين 0 و 1 موان x. دونك الانتيغرال على الدومين دي غادي تولي الانتيغرال من 0 ل 1، هذه الفارياسيون ديال x. الفارياسيون الثانيه ديال y بين 0 و 1 موان x. الفونكسيون هي x كاري بلس y كاري. هنايا 0 ل 1 موان x الفارياسيون ديال y. دونك ندير هنايا دي y، والفارياسيون الاخرى هي x دي x. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحسب هاد الانتيغرال الاولى، الانتيغرال من 0 ل 1 موان x ديال x كاري بلس y كاري دي y، ومن نلقى ليكسبريسيون ديالها اون فونكسيون x غادي نانجيكتيها هنايا و انتيغري من 0 ل 1 دي x. غنحسبوا الانتيغرال اللي كاينه الوسط، الانتيغرال من 0 ل 1 موان x كاري بلس y كاري. جانتيغر بارابور ل y، هنايا راه جانتيغر بارابور ل y
Donc x carré est considéré comme une constante. تجينا هنايا هي x carré fois y plus l'intégrale ديال y carré هي y3 sur 3. غادي نعوض و الزيرو راه ما يبقاش، دونك غادي نشر هادشي. غتجيني هنايا x carré moins x3 plus 1 moins 3x plus 3x carré moins x3 sur 3. تجيني x carré moins x3 هنايا الا بغيت نجمع هادوك لي بويسونس لي بويسونس اللي تيكون عندهم الميم دوغري، سينو نخليهم مفرقين لان هادو ساهلين في الانتيغراسيون. الانتيغراسيون ديال x على بويسونس ان راه باينه. واخا نجمعهم نشوف هنايا نجمع موان x3 مع هادي هي تعطيني موان 4 على بويسونس 3 x3 x كاري نجمعها مع x كاري حتى هي بلس 2x كاري موان اكس بقات بوحدها بلس 1 sur 3. دابا لقيت هاد الريزولتا هذا ديال الانتيغرال الاولى غادي نحطها هنايا ونكمل الانتيغراسيون. نانتيغري بشويه عليا باش ما نتلفش. هادي تعطيك موان اكس 4 على بويسونس 3 بلس من 0 ل 1. غادي نعوض دابا موان 1 sur 3 بلس 2 tiers moins 1 sur 2 plus 1 sur 3. غادي ندير لو ميم دينوميناتور نوحد المقام. هنايا 6 moins 2 plus 4 moins 3 plus 2. نتمنى ما نكونش غلط. هادي تمشي مع هادي غتبقى ليا 1 sur 6. دونك هاد الانتيغرال هادي vaut 1 sur 6. دابا غادي نديرو واحد الريكاب على شنو درنا في هاد الفيديو الاولى. كان طلبوا مني نحسب الانتيغرال على الدومين دي. الدومين دي كان مكتوب كان معطيني ليا هكا x y appartient à R2 x positif y positif و x plus y inférieur à 1. قال لك حسب الانتيغرال sur t ديال لا فونكسيون x كاري بلس y كاري. اول حاجه قلنا خصنا هاد الدومين هذا ما مكتوبش مزيان، هاد الدومين هذا دي ما مكتوبش مزيان، خاصني نكتبوه بواحد الطريقه مزيانه اللي غادي تبين ليا الفارياسيون ديال x والفارياسيون ديال y. انا تنحاول نكتب الفارياسيون ديال x خاصها تكون باينه ليا. x كي فاري باغ اكزومبل ما بين a و b و y qui varie ما بين deux fonctions par exemple ux ou v de x. شنو درت؟ اول حاجه ديما الدراري رسموا الديسان، رسموا الدومين علاش كتانتيغريو راه ياخذ لكم 30 سكوند وباش تفيزواليزيو الفارياسيون تكون واضحه لكم. انايا شنو لقيت ملي رسمت الديسان؟ لقيت بان اكس كي فاري ما بين 0 و 1 انايا، و lorsque x varie بين 0 و 1 la variation ديال y dépend de la variation ديال x، لان هاد الفارياسيون ديال y هانتوما فين ما حبست هنايا في x كنلقى بان y كيوصل لحدو هنايا، و الا شديت x هنايا الفارياسيون ديال y كاينه هنايا،
راه إيكغيك ماشي تيفاري بين 0 و 1. إلا درتي إكس ما بين 0 و 1 و إيكغيك ما بين 0 و 1 راه تولي تانتيغري على داك الكاري كامل. حنايا تنانتيغريو غير على التريونغل. ديما إكس كيفاري بين 0 و 1 و إيكغيك راه ما تيفاريش. حدو هنايا هاد لا دروات هادي، وهاد لا دروات هادي شنو الكاركتيرستيك ديالها؟ ليكواسيون ديالها إكس بلس إيكغيك إيكال 1. دونك هاد لي إيكغيك هادو كيساوي 1 موان إكس. دونك إيكغيك كيفاري ما بين 0 و 1 موان إكس. تيوصل حدو هنايا، حدو هاد لي بوان هادو. من بعد ما كتبت ما بقيت إيكغيك كيفاري ما بين 0 و 1 موان إكس، غادي نترونسفور في الدومين ديال دي هذا، غادي نكتب لي بورن. غنشوف هنايا إكس كيفاري ما بين 0 و 1، إيكغيك عاوتاني كيفاري ما بين 0 و 1 موان إكس، وكتبت الفونكسيون ديالي. هنايا الفارياسيون الاولى راه ديال إيكغيك، كندير هنايا دي إيكغيك، والفارياسيون الاخرى هي ديال دي إكس. المرحله الاولى شنو درنا؟ حسبنا هاد الانتيغرال هادي، لقينا الريزولطا ديالها اون فونكسيون ديال إكس، وموراها حسبنا الانتيغرال ديالنا بارابور دي إكس. انتيغرال دوبل، كنانتيغري المره الاولى بارابور لا بروميير فاريابل، والثانيه بارابور لا فاريابل الاخرى عندي.